صباح وكامل بيان. الوغ اليوم جبت لكم اون ريسيت تاع ان ديسير لي فريمون خفيف نخدموه بلو فلان. هذايا فاني ما فيهش بزاف لي زانغريديون، اقتصادي. الوغ فهاد لو ديسير كيفاش انا رايحين نخدمه. عندي لهنا نص لتر تاع الحليب، حليب بارد، نفرغوه في لا كاسرول. فوالا après ندير لو ساشي ديالي تاع فلان فاني بيان سور، ان ساشي برك فيه نص لتر تاع الحليب. نفرغ الفلان وندير هنايا مغرفه حتى المغرفه ونص تاع لا مايزينا. هنا لا مايزينا حتعقدهولي بالخف يجمد، ما تخليهش سايل بزاف. نحرك ونديرو فوق النار تكون هاديه بيان سور، ونبقى نحرك فيه حتى يغلي. نوريكم دوكا كيفاش نكملو. دركا لهنا انا زدت ضاعفت المقادير ديالي، درت لو دوبل تاع لا كونتيتي باسكو هذيك لا كونتيتي مش حتخرج لي بزاف. لهنا كي بدا يغلي لي نجيب اون كويير تاع لا فاني، مغرفه تاع لا فاني، ونفرخها داخل هذاك لو ميلونج ديالي، ونبقى نخلط حتى يغلي الحليب ديالي هذاك باش نحيه من فوق النار. هكذا نبقى نحرك فيه بيان باش ما يلصقليش، سينو حيلصق ويتحرق لي لو فلان ديالي من تحت. لازم تكون النار قليله ونحرك هكذا ونشوفوه باللي بدا يعقد، ما يبقاش سايل بزاف. نحرك بيان ما نحيش يدي منه. فوالا سي ان ديسير بنين بزاف. الوغ ابخي ما غلى الحليب ديالي ولو ميلونج تاعي عقد، نجيبو لهنايا ونفرغو في ان بول كبير، لازم يكون كبير باش بالخف يبرد لي. فوالا هاوليك سخون، مازال سخون وعقد لي، ما بقاليش سايل بزاف. نفرغو في لو بول ديالي. فوالا هكذا، ومن بعد نغطيه بالسيلوفان ونخليه يبرد شويه. ابخي ندخلو لو فريغو 2 heures مينيموم. ça veut dire نقدر نخليه 3 heures 3 سوايع ولا 4 سوايع، هو كل ما يبرد كل ما مليح له. دونك نخليه في لو فريغو 2 heures. ابخي نوريلكم كيفاش نكملو لا ميثود دو طرافاي ديالو. هنايا قبل ما نغطيه بالسيلوفان لازم نبردو شويه، لازم نحيلو هذيك لا فابور اللي بقات فيه، سينو ابخي كي ندخلو لو فريغو ما راحش يبرد لي بالخف، وتانيك لو فريغو يخسر مسخانه بزاف. ابخي 2 heures عاود وليت ليكم لو ديسير ديالي، عاود جمد لي. ندربو بالباتور بيان واحد 2 minutes هكا، كنا ندرب فيه بالباتور باش يعاود ينطلق لي كيما كان. ما هاد المره راهو بارد. تولي عندي اون كريم، نجيب نص كاس تاع لا شونتيي ونديرو مع لو ميلونج اللي عندي هذاك لو ديسير. نزيد نحرك 3 minutes هكذاك، نحركو بيان. ولا كريم شونتيي ما نحطهاش على فوا، نحطها غير بالعقل بشويه بشويه حتى نكمل نص كاس ديالي. لا كريم شونتيي حتمدلو ان غو بزاف شباب،
وتانيك رايحه جونغ كيما نقولوا دوبلي لا كونتيتي، اي رايحه تزيد في لا كونتيتي تاعنا بريسك الدوبل، وحطلعوا لي ويجي خفيف. هذا هو لو رول تاع لا كريم شانتيي هنايا. دركا حطيت لو ديسير ديالي في هذوك لي بول ولا دي تاس، ونجيب لهنايا باش ندير لا ديكوراسيون. انا لا ديكوراسيون لو شوا ديالكم، انا حبيت نديكوري بلا كريم شانتيي. لازم ندير لا ميم كونتيتي تاع لا كريم شانتيي هي تاع الحليب. لازم الحليب ديالي يكون بارد، فريمون يكون بارد، تقدروا تقولوا حتى يكون جامد، سينو لا كريم شانتيي مش راح تطلع. الوغ نجيب لهنايا انا درت نص كاس من لا كريم شانتيي مع نص كاس من الحليب. قلت لكم الكيله تكون كيف كيف، كيله من لا شانتيي كيله من الحليب. ونطلع بالباتور، نبقى نطلع بالباتور واحد 3 مينوت اوسي حتى يطلع لي بيان هاد لو ميلونج تاعي. دوك تشوفوا معايا كيفاش يطلع لي لا كريم شانتيي ديالي. فريمون تولي نقدروا نقولوا تولي حتى النص تاع لو بول هذايا. دوك تشوفوا معايا هاي ليك لا كريم شانتيي ديالي. كيفاش نعرف بلي لا كريم شانتيي ديالي راهي ناجحه؟ كي نديرها هكا باغ اكزومبل نرفدها بالمغرفه ولا بالفرشيطه ما تطيحليش. نجيب لا بوشادوي ديالي ونبدا نديكوري في لي كريم ديال وليدي درتهم. فوالا انا حبيت نديكوري هكذا. تقدروا ديروا دي فريز، ديروا دي شوكولا، ديروا باغ اكزومبل لي بيبيت، عندكم لو شو في لا ديكوراسيون. فوالا جبت اون كريم، جبت لا بوشادوي، جبت لو ديسير ديالي وبديت ندير في لا ديكوراسيون. هذه هي لا ديكوراسيون اللي خيرتها انايا كما راكم تشوفوا. ونعاود نرجعوا للفريغو يبرد. هاوليك لو ديسير ديالي بان موجود، سي لو ريزولتا فينال تاع لو ديسير. جمد لي بيان، ما يتسح لي لا كريم، شدت روحها باسكو درت لها المايزينا لو فلون وعندي لا كريم شانتيي. هذا هو لو ديسير تاع اليوم. باي باي.